قمة الإنسانية. هذا شاب بريطاني قرر مساعدة هذا العجوز المتشرد، وقف عليه في الشارع وطلب منه يمشي معاه باش يتهلا فيه. حسن ليه راسو ووجهه عنا به. على 400 درهم. وخلاه يبتسم. هنا بان فيه الضوء. إنها الإنسانية. جاب الماء وكبو في السطل ودار ليه الصابون وبدا يفرك ليه ظهرو ويديه ورجليه. هنا بدا يخوي عليه الماء وبدا يشلل ليه، جبر بخاطرو مسكين. كينشف ليه والابتسامة رجعت ليه. كنتمنى من الله هاد السيد يعتنق الإسلام باش يتقبل هاد العمل الخيري اللي دار مع هاد السيد. شوفوا كيرجعوا ما شاء الله عليه، لبسوا حوايج نقيين. كنتمنى من الناس اللي شافوا الفيديو كاع اللي لقى شي متشرد في الشارع يدير معاه بحال هكا، يتهلا فيه ويوكلو ويشربو، نكونوا يد في يد. وحنا المسلمين معروف علينا الإنسانية، خص شي يعاون شي، خص نكونوا حنان في بعضنا. ما شاء الله، شوف كيرجع هاد السيد.